أنا تحت. فيني أسألك سؤال؟ طبعا. ليش لهلا مو نايمة؟ ليش انت بتخلي حدا ينام؟ انت ليش مو نايم؟ ما هو نفس السبب اللي ما عم يخليك تنامي كمان ما عم يخليني انام. ليك بدي اقول لك سر. اجى عبالي ضمك وضمك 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 هيك لتخلص الدنيا كلها. اطلع رح اتصلك على الدرج. ورحمة قلبي المات بحبك من أول ضمي، تعرف شو بيلاقوا فيه لو فحصوا دمي، بيلاقوا عطرك وجنونك واللمعة الحلوة اللي بعيونك.